اعملها بقى كده، تعالى يا احمد. دايبه. باكد من وراك ان هو تمام، عشان لا لو مش تمام عرفني. لا تمام، زو قول لي. بسم الله. ايه رايك؟ كفته خطيره فعلا. قرب يا احمد قرب، مش عامله ازاي؟ دايبه. تعال تعال، شايف مندي ده نجربه بدقه. يا عاوز دقوس. بص يا ابو حميد، قرب يا احمد قرب. دايبه. بص كده، دايبه فعلا. بسم الله. جرب الممبار كده عامل ازاي؟ دايب. كده كل حاجه دايبه بقى، كده كتير بقى. تعالى يا احمد. شايف يا احمد؟ دايبه والله. السخنه ناقص تحط عليها بقى دي. تابع مزاجنجي 100%. بص بيعمل ايه؟ ده ناس يقول لك ايوه بقى. قرب يا احمد قرب. دمار دمار يا احمد. تعالى يا احمد. شايف؟ يا مزاجك ودي. بسم الله. الف انا. شوف بقى المخدة بتقول ايه؟ اعملها كده. احط الملوخيه على الكوارع، ده اختراع مزاجنجي ما عملش ده والله، ده حل على مزاجنجي. حط ملوخيه الكوارع، اول مره في حياتي اجرب الميكس ده. بسم الله.